السلام عليكم، كيفكن؟ اليوم بدي اشرح رواية The Prisoner of Cinder. راح اشرح لكم اليوم جزء من هاي الرواية. كتبها الكاتب الانجليزي أنتوني هوب. كتبها بالقرن ال18 وبتعتبر من الروايات الخاصة بالمغامرة Adventure Novel. وهاي الرواية مقسمة بالكتاب الأصلي ل22 فصل. راح بقسمها لكم ل8 فصول. أول شي بدي لكم أهم الأماكن بالرواية: بيرلزدون وزندا ودريسدن ورورتانيا وسترلسو. بهيدي الرواية عندنا شخصيات كتير، في منها أساسية وفي منها ثانوية بتأدي دور وبعدها بتمشي. من الشخصيات الرئيسية رودولف رازندل، هذا بطل قصتنا، بطل الرواية. ومن الشخصيات الرئيسية معنا كمان كينج رودولف ذا فايف، وهيدا بيكون ملك رورتانيا الجديد. هيدا المخطط بيوضح لنا العلاقة ما بين الشخصيات. رودولف ذا فايف بيكون شبيه رودولف رازندل. وعنا الشخصيات الأساسية والثانوية. قصتنا بتدور أحداثها بإنجلند ورورتانيا، مدينة خيالية إن جيرمان. قصتنا بتبلش مع رازندل وهو بالبيت عم ياكل وعم يفكر شو بده يسوي بهيدا الأسبوع. وبهاي الأثناء إجت لعنده مرت خيو اسمها روز وعم تقله: رودولف, you are 29 years old. Are you ever going to do anything useful؟ يعني عم تهزله بدنه شوي، وإنه كيف لهلا وما عم يسوي شي وعنده 29 سنة. طبعا هو ما سكت وجاوب قال له إنه هو ما لازم يسوي أي شي لأنه من عيلة كبيرة ودخله عم يجيله. قال له: My brother Lord Burlesdon and you are a countess. روز اتضايقت كتير من شان هي عيلتها، صحيح هي عيلتها غنية بس أقل مكانة من عيلة رازندل. وبهاي اللحظة إجا خيو، روز بتكون مرته. وبهاي اللحظة رازندل شرح لخيو إنه روز متضايقة من شان إنه رازندل ما عم يسوي أي شي. رازندل حاول يدافع عن حاله وقالن إنه بيعرف كتير إشياء، بيعرف بيحكي إنجليش وفرنش وجيرمان وإيطاليان وسبانيش، وإنه بيعرف بالقوس كتير منيح، وبيعرف بالمبارزة بالسيف وماهر بركوب الخيل. قامت هي قالت له إنه مو بس إنه من شان شعره أحمر راح بيخليه مختلف عن أخوه أو أحسن منه، لا، وإنه أخوه عنده مكان كتير كبيرة بالمجتمع، وإنه رازندل ما عنده شي. خلص النقاش على إنه رازندل راح بيشتغل عند واحد راح بيصير سفير بعد 6 شهور اسمه جاكوب بروديل. وبهاي اللحظة علق رازندل على إنه روز عندها أسلوب مميز إنها تقنع أي حدا قدامه، من شان هيك وافق. قرر رازندل إنه يسافر لمكان بيقضي فيه أجازة لمدة 6 شهور لحتى بيكون الشغل جاهز. قرر رازندل إنه يزور رورتانيا، مدينة صغيرة بوسط أوروبا. رازندل بيشبه كتير العيلة الملكية اللي هنيك، تجمع العيلة الملكية اللي هنيك وعيلة رازندل نسب كتير قديم. وكمان رودولف ذا فايف راح يصير ملك بالأسابيع اللي جاية. رازندل قرر ما يخبر حدا عن رحلته هاي، وقرر إنه يكتفي يقلن إنه رايح على جبال الألب، إنه راح يألف كتاب هنيك عن مشاكل الحياة الاجتماعية. سافر وهو بالطريق قضى ليلة بباريس. عمو ويليام دايما كان عم يقول إنه أي حدا بيمر على باريس لازم بيقضي فيها يوم كامل، ومن شان هيك ساوى هيك رازندل. بباريس قابل 2 من أصدقائه، جورج وهو بيعمل بسفارة، وبرترام وهو بيكون صحفي كتير مشهور بباريس. قعدوا قعدة رفقات وضلوا يحكوا. قالوا ضمن حكيهم إنه اليوم كانت بباريس ليدي كتير معروفة بثروتها وطموحها، وإنها راح تغادر باريس بكرة. وقالوا كمان إنها ضيفة لدوك أوف سترلسو، وهيدا بيكون خيو للملك الجديد. وقالوا إنه سمعوا إنه الدوق بيكون الابن المفضل عند أبوه، وإنه الدوق حاليا بيجهز لحفلة تتويج خيو، وإنه الدوق غير سعيد لأنه هو بيتمنى إنه يكون ملك رورتانيا. رازندل قال لرفقاته إنه راح يمر بطريقه على دريسدن، بس ما قالن إنه راح يروح على رورتانيا. طبعا هو ما بده ينشر الخبر لأنه كمان رفيقه صحفي. راح مع رفيقه للقطار من شان يوصلوا لدريسدن، وهم وهنيك بالمحطة قابلوا ليدي كتير مهمة، ليدي about 30. قام جورج قال لرفيقنا إنه شخصية مهمة كتير راح تسافر معاه على القطار. هالشخصية المهمة بتكون أنتوني ديموبا، حكوا عنها قبل هيك، وهي بدها تسافر لدريسدن. رازندل حكى لنا إنه رحلة القطار كانت كتير مملة، وإنه ما شاف أنتوني ديموبا، ما شافها غير لما كانوا عم يبدلوا القطار
وكانت كتير بعيدة وما شافته. وصل القطار لحدود روريتانيا. نزل رازندل من القطار وتفاجأ لما حراس الحدود اطلعوا عليه دهشة كبيرة وشافوا باسبوره أكتر من مرة قبل ما يتركوا يفوت على المدينة. رازندل قرأ بجريدة إنه حفلة تتويج الملك بدها تكون بعد يومين. ناس كتير بدها تشوف هيدا الحدث الكبير وخصوصا بالعاصمة، من شان هيك الفنادق كلها بدها تكون مزحومة بالناس بهيدا اليومين. شان هيك قرر رازندل إنه يوقف عند زندا، مدينة صغيرة وكمان قريبة من العاصمة. بينها وبين العاصمة حوالي 80 كيلومتر، وبينها وبين الحدود حوالي 10 كيلومتر. زندا مشهورة بغاباتها وبالتلال وفيها فيمس كاسل. قرر رازندل إنه يزور هيدي القلعة الشهيرة وكمان إنه يتمشى بالغابات والتلال، وبعد هيك ياخد قطار لاستريلسو العاصمة من شان يشوف حفلة تتويج الملك. نزل رفيقنا لحاني في زندا ولقي فيها أن أولد وومن، امرأة كبيرة بالعمر بتدير الحانة مع بنتينها. دار حوار بين رازندل وبين هيدي الست الكبيرة. قالت إنها بتحب الدوق أوف ستريلسو، وطبعا اسمه مايكل. هيدا الدوق بيكون أخو الملك الصغير، أخوه من بيو. وقالت إنها بتتمنى لو إنه الدوق بيكون الملك مو خيو، لإنه الدوق دايما بيعيش بروريتانيا وبيهتم بالناس كتير، من شان هيك الناس بتحبه. لكن أخوه اللي راح يصير ملك غريب عنهم، ما بيعيش بروريتانيا دايما ومعظم وقته بعايش. وقالت كتير من الناس ما بتعرف شكل الملك الجديد لانه عاطول برا البلاد، وانه الملك الجديد هلأ موجود بمنزل الصيد هانتينج لود، وانها كتير قريبة من زندا. وواصلت حكيها وقالت انه راح يسافر على العاصمة من شان تتويجه هني. فكر رازندل بهاي اللحظة انه بده يتمشى بالغابة، يمكن بيكون محظوظ ويشوف الملك هني. وكملت حكيها هيدي الست وقالت انه يا ريت بضل بالغابة عاطول لانه ما بيفهم بشي غير الصيد والأكل. He only likes hunting and good food. وواصلت حكيها وقالت انه المفروض يترك الدوق يكون ملكنا الجديد، وكتير الناس بتفكر مثل بنتها الكبيرة بهيدي اللحظة. حكت وقالت انها ما بدها الدوق يكون الملك. وجهت حكيها لرازندل وقالت عم يحكوا انه الملك عنده شعر احمر مثله. رازندل قال بتفاخر انه كتير ناس عندها شعر احمر مثلي. وبهاي اللحظة حصل موقف طريف. امها سألتها وعم تجدبها عليها ومن وين عرفتي انه عنده شعر احمر؟ قامت بنتها قالت لها من يوهان يا امي، خادم الدوق، وانه شاف الملك ببيت الصيد. رازندل سأل وليش الملك هون وهيدي ارض الدوق؟ خبرته الاولد وومن انه الدوق عزم، وانه الدوق بستريلسو عم يجهز لحفلة التتويج. رازندل قال إذا هم كتير رفقة. جاوبته الأولد وومن إنه كتير صعب بيكون اثنين بدهن نفس الشي وبيكونوا رفقات. وكملت حكيها وقالت إنه الدوق بده يكون ملك كمان، وقالت إنها متأكدة من هيدا الحكي. جاوب رازندل إنه زعلان كتير عن الدوق، ولكن قال إنه الصح إنه بيكون الأخ الكبير هو الملك. وبهاي اللحظة دخل يوهان وقال مين عم يحكي عن الدوق؟ قالت له الأولد وومن إنه عندهم ضيف. لما دخل يوهان ونزل قبعته احتراما اتفاجأ للحظة. وقف يوهان متفاجئ للحظات. قالت له الأولد وومن إنه هيدا الرجال المحترم إجا من شان يشوف حفلة التتويج. وقالت له بنتها إنه كمان عنده شعر أحمر مثل العيلة الحاكمة. قال له يوهان باستغراب مساء الخير، ما كنت بتوقع بلاقي حدا هون. جاوبوا رازندل انه ولا يهمك، وقال له الوقت تأخر وهلأ صار موعد نوم. ودعهم رازندل، ولما مشي كم خطوة سألوا يوهان وقال له انت شفت الملك شي؟ جاوبوا رازندل انه ما شافوه، بتمنى يشوفوا يوم التتويج. وتاني يوم يوهان لما عرف الصبح انه بده يروح على ستريلسو قال له انه لازم يقعد بيت اخته، ودعاه من شان هيك بيت اخته ليوهان بيكون بستريلسو. شوي قرر رازندل انه يمشي بالغابة لحتى يوصل لمكان القطار اللي راح يوصلوا للعاصمة. وبعت اغراضه قدامه وودع المرأة العجوز وبناتها، وبدأ برحلته في المشي بين التلال تجاه ناحية القلعة. وبعد نص ساعة وصل رفيقنا للقلعة، ووصفها إلنا بإنها مبنى كبير وعتيق مبني بطريقة كتير منيحة، وحولها خندق مائي، وخلفها في قصر على الطراز الحديث بيستخدموا دوق أوف ستريلسو. وصف لنا الطريق بين القلعة والقصر، وإنه القلعة كيف كانت محمية بطريقة كتير منيحة.
ووصل للغابات ومشي فيها شوي وتعب ونام تحت شجرة كبيرة، وصحي على صوت اثنين عم يحكوا فوق راسه، وفتح عيونه لقي اثنين كل واحد فيهم ماسك بندقية ولابسين ملابس صيد. واحد منهم قصير شكله كتير قاسي بعيون زرقاء وباين عليه انه جندي، والتاني شكله جنتلمان أصغر منه بالعمر، نحيف متوسط الطول. الجندي وقف قدام رزندل ورفع قبعته باحترام، منشان هيك رزندل وقف. فقالوا كمان نفس طول الملك تبعنا، قالوا عن اسمه. صاحبنا حب يتعرف عليهم بالأول، فقال الجنتلمان وهو عم يبتسم وقال له هذا كولونيل سابت وأنا اسمي فريدز ونحن بنشتغل عند ملك روريتانيا. بعدها رزندل قالهن انه من انجلترا وانه اسمه رودولف رزندل وانه ضابط بجيش الملكي. كولونيل سابت قال رزندل انا بعرف انت من برلستون. جاوبوا رزندل قال له انه اخي بيكون اللورد الجديد لبرلستون، وصحيح انا بشبه الملك تبعكم. جاوبوا فريدز وقال له انتو مثل التوم. دار ما بينهن حكي ونقاش انه الملك بحب حياة الرفاهية وبحب الطعام وبحب المتعة كتير، ولكن قلبه كتير طيب. جاوبهم رزندل انه كمان بيشبهوا بعض بهيدي النقطة، لانه رزندل كمان بحب كتير حياة الرفاهية. وبهاي اللحظة كان في صوت عم يجي من بين الاشجار عم ينده وينك يا فريدز؟ فريدز where are you فريدز؟ فريدز كان قلقان شوي وقال انه هيدا الملك وهو رح يجي لهون هلأ. وبعدها اجا عليهن شاب وقف مقابيلهم. رزندل فضل يتطلع عليه وصرخ صرخة من المفاجأة، والملك كمان عم يتطلع ومانو مصدق ومستغرب كتير. طبعا رزندل صرخ هيدي الصرخة من دهش، لك ما في اختلاف ما بينهن، يمكن يكون 1 أو 2 سنتي في الطول كأنهن واحد. وهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. هيدا كان شرح الفصل الأول. إذا حابين تقولولي كومنت قولولي إياه بالكومنتات. لو حابين بساوي لكم نوفل أو عمل درامي بالإنجليش أو باللغة العربية قولولي بالكومنتات وإن شاء الله بساوي لكم إياها. لا تنسوا تعملوا لايك وشير وسبسكرايب. مع السلامة.